مرحبا، كيفكن؟ ان شاء الله كل شي تمام. انا مها، وهيدي الشانل لكل الاشخاص يلي عم يتعلموا عربي وبيحبوا يسمعوا شي بالعربي باللهجة اللبنانية. اليوم رح نحكي بطريقة كتير سهلة مثل العادة. انا رح احكي بس بالعربي، وفيكن انتو تسمعوني، فيكن تحاولوا تفهموا كل شي بالعربي. كمان اذا بدكن فيكن تشوفوا الترجمة تحت الشاشة بالانجليزي او بالعربي كمان. اوكي، فاليوم رح نحكي عن موضوع حلو، او يمكن مش كتير حلو، موضوع عادي. انا رح خبركن عن شو رح اعمل هيدا السنة بالصيف، يعني بالعطلة الصيفية. يعني كمان رح خبركن عني انا وعن اللبنانية بشكل عام، كيف بيقضوا كيف بيقضوا الصيفية. يعني شو بيعملوا بالصيفية عادة، شو بيعملوا بالعطلة الصيفية، شو بيعملوا بفصل الصيف. اوكي، فيلا جاهزين؟ خلينا نبلش. رح حاول اليوم انه اتحدث معكم مثل كل مرة. يعني رح حاول انه افتح حديث بيني وبينكم. هلأ ما بعرف اذا نحن فينا نقول حديث، لانه بس انا الوحيدة يلي عم بحكي وانتو عم تسمعوا، ما عم تحكوا، ما عم تقولوا شي. بس آه انا بدي انه انتو تكتبوا كل شي تحت الفيديو. اكتبولي انتو تعليقاتكم، شو بتحبوا تسألوا، شو رأيكم، اي شي اكتبولي. وانا عم بقرا وعم شوف كل شي. اوكي، وكتير مبسوطة بتعليقاتكم. اوكي، انا رح انا لما اعمل هيدول الفيديوز هلأ عم حس حالي مرتاحة اكتر من قبل، او عم حس انه انا عن جد عم بحكي مع حدا، مش مثل قبل. اول ما بلشت كنت حس حالي شوي غلط او شوي غريبة، لانه ما كنت عارفة اذا في حدا عم يسمعني او في حدا عم يحضرني او في حدا عم بيشوفني. بس هلا انا اكيدة انه في كتير ناس عم بينطروا هيدول الفيديوز، انتوا عم تحكوا معي دايما، عم بتخبروني قد ايه هيدول الفيديوز عم بيساعدوكم، عم تستفيدوا، عم تتعلموا كلمات جديدة بهيدي الطريقة. يعني كتير سهلة واحلى بكتير من درس، يعني احلى بكتير من انه ندرس بكتاب ونكتب ونعمل تمارين ترجمة. المهم مش موضوعنا هلأ. موضوعنا انه رح خبركن اول شي عادة اللبنانية شو بيعملوا بالصيف. هلأ قبل ما جاوب على هيدا السؤال لازم خبركن انه في كتير لبنانية عايشين برات لبنان اكتر من اللبنانية يلي عايشين هون بلبنان. يمكن هيدا بس بلبنان، ما بعرف. بس المهم، عشان هيك اول شي رح نحكي عن هيدول اللبنانية يلي هن عايشين برا شو بيعملوا بالصيف. بعدين رح خبركن عن اللبنانية يلي هن عايشين هون بلبنان شو بيعملوا بالصيف. اوكي، هلا في كتير لبنانية عايشين بالبرازيل، في كتير لبنانية عايشين بالمكسيك، في كتير لبنانية عايشين بأمريكا. هلا نحنا لما نقول أمريكا نحنا بيكون قصدنا انه الولايات الامريكية، الولايات المتحدة الامريكية. اوكي. هيك نحنا بنقول، ما بنقول الولايات المتحدة الامريكية، بنقول امريكا. ففي كتير بامريكا، في كتير بكندا، في كتير كمان ببريطانيا، يمكن بفرنسا، باستراليا، واكيد بالخليج، بدبي، السعودية، قطر. ف هيدول اللبنانية في كتير منهم بيجوا على لبنان بالعطلة الصيفية، يعني بالصيف بفصل الصيف، لأنه ولادهم بيكونوا خلصوا مدرسة، أو
إذا بيقدروا بيجوا على لبنان، أوكي، بيصيفوا بلبنان، يعني بيقضوا الصيفية بلبنان. نحن بنقول بيصيفوا هون. فأكيد مش الكل، في كتير ما بيجوا، وفي كتير ما بيقدروا يجوا كل سنة، مثل اللبنانية يلي عايشين بكندا أو بأستراليا. كتير صعبة، يعني كتير بعيدة وكتير غالية التكت. فأنا بنت عمتي عايشة بكندا من زمان، فهي بتجي على لبنان يمكن كل 5 سنين مرة، لأنه هي مش لحالها، عندها عائلة، عندها ولدين وجوزها. فكتير صعبة، كتير غالية القصة، يعني السفرة. عشان هيك ما بيجوا كل سنة. أما اللبنانية يلي عايشين بقطر، بالخليج، مثل بدبي، بشو كمان، ممكن ببريطانيا، بيقدروا يجوا بفرنسا، بيقدروا يجوا عادة كل سنة، على القليلة كل سنة مرة بالصيفية. أوكي. أكيد في ناس كمان بيجوا بالشتاء على عيد الميلاد، بس هلأ نحن رح نحكي بس عن الصيف. ليش؟ لأنه بكل بساطة نحن هلأ بلبنان بفصل الصيف، بشهر 7، بشهر تموز. وعشان هيك أنا فكرت إنه ليش ما بنحكي عن هيدا الموضوع. تمام. هلأ اللبنانية يلي هن عايشين هون، في كتير بيسافروا. أكيد مش كل الصيف، ممكن يسافروا أسبوع. أكتر شي لوين؟ أكتر شي بيسافروا اللبنانية بهيدي العطلة على تركيا، على مصر، يعني على هيدول البلاد القريبة من لبنان. لأنه أكيد كل ما كان البلد قريب، كل ما كان كل شي أسهل وأرخص. أوكي. يعني على تركيا عن جد كتير رخيصة، مش غالية. هلأ أغلى من قبل، بس بشكل عام مش كتير غالية. وكمان على تركيا نحن فينا نسافر بدون فيزا. على مصر لازم يكون معنا فيزا كتير غريبة. على بلد عربي بدنا فيزا، بس على بلد أجنبي ما بدنا فيزا. المهم، على مصر بدنا فيزا، بس الفيزا كتير سهلة، لأنه نحن بناخدها من وين؟ من المطار. يعني لما نوصل على مصر ناخد الفيزا من المطار، مش بحاجة انه نعمل شي هون بلبنان قبل ما نروح، قبل ما نسافر. سهلة. ف بس قبل لازم خبركن انه هلأ بلبنان الوضع مش مثل قبل. من 6 سنين او قبل سنة 2019 كل شي كان كتير اسهل وارخص. في كتير ناس كانوا يسافروا. وهلأ لا، هلأ من بعد 2019 كل شي تغير بلبنان، لأنه صار عنا مشكلة، أو صار عنا أزمة بالمصاري. شو المصاري؟ بالعملة. شو العملة؟ العملة اللبنانية، الليرة اللبنانية. الليرة اللبنانية نزلت قيمتها مقابل الدولار. فهيدي كانت مشكلة كتير كبيرة صراحة. يعني هلأ ما رح نحكي كتير عن هذا الموضوع، لأنه موضوع كتير طويل. بس نحنا بلبنان كتير ناس خسرت كتير مصاري، وعشان هيك هلأ مش مثل قبل. وهلأ ما عاش فينا نسافر قد قبل، ما عاد فينا نسافر قد قبل مثل قبل. يعني إذا أنا كان فيي سافر قبل مرة بالسنة، يمكن هلأ لا. مش بس أنا، كتير ناس. قبل أي شخص تقريبا، أي موظف عادي، يعني مش ضروري يكون دكتور أو مهندس أو ما بعرف شو، موظف عادي مثل سكرتيرة مثلا، كانت تقدر تسافر كل سنة مرة على القليلة أو أكتر بدون أي مشكلة. يعني مش غالية كتير كانت بالنسبة لنا بلبنان. بس هلأ كل شي غالي، كل شي صار غالي، لأنه كل شي بالدولار. ونحن يعني الليرة اللبنانية صارت كتير بدون قيمة، فينا نقول، مقابل الدولار. أوكي، مقارنة مع الدولار. إذا بدي أخبركن أكتر بس رح أقول إنه دولار واحد بلبنان يعني هو قيمته تقريبا 90,000 ليرة لبنانية. 90,000 ليرة لبنانية.
هلأ بعدين بنحكي عن هيدا الموضوع بفيديو تاني ممكن، بس هلأ رح نضل بموضوع السفر. فعشان هيك في كتير لبنانية هلأ بالصيفية بيسافروا أكيد، يلي معهم مصاري، يلي قادرين، يلي معهم وقت، يلي ما عندهم مشكلة، يلي بيحبوا هالشي، يلي ما بيسافر، يلي بيبقى هون بالبلد. كمان بلبنان عن جد يعني في كتير اشياء حلوة. وبالصيفية في كتير مهرجانات، مثل حفلات كبيرة. نحنا بنقول مهرجان، ما بعرف ليه، لأنه يمكن بيكون عادة المهرجان بيكون أكتر من يوم، 3 أيام ممكن، مثلا سبت أحد، سوري، جمعة سبت أحد مثلا. فهيدا هو المهرجان، بيجي كتير ناس، بيكون في كتير اشياء، بيكون في كتير موسيقى واكل، بيجي ناس بيغنوا، وبيكون في مثلا فينا نشتري اشياء كتير. المهم في كتير مهرجانات، مثل مهرجانات صيدا، مهرجانات بعلبك، مهرجانات جزين، مهرجانات بيت الدين، في كتير. وغير المهرجانات لوين بيروحوا اللبنانية بالصيفية؟ بيروحوا أكتر شي على البحر أكيد، لأنه عنا هون شوب. هلا أوكي، مش مثل الخليج، هون الطقس أحسن بكتير، بس شوب يعني بالصيفية الحرارة ممكن توصل 35 36 درجة، كتير. وفي عنا كتير رطوبة. شو رطوبة؟ بنحس كتير بالماي، يعني بنعرق لما نظهر من البيت. 5 دقايق لما نظهر من البيت، 5 دقايق مثلا بالسيارة، بنحس حالنا انه صرنا مي، كل تيابنا صاروا مي، بنعرق كتير. هيدي عادة بالمناطق يلي قريبة على البحر، يلي قريبة على الساحل. بس بالجبل أو يعني بالجبال، بالمناطق العالية عن البحر، الطقس أحلى بكتير بالصيف، لأنه أوكي شوب، بس ما في كتير رطوبة. عشان هيك اللبنانية بالصيف بيطلعوا على الجبل، بيروحوا على هدول المناطق يلي بيكون طقس فيها أحلى وأريح، مريح يعني بدون رطوبة. أوكي. ف وغير هيك كمان في ناس بتروح على المسابح. شو المسابح يعني؟ بسينات، بيروحوا بيسبحوا بالمسبح، بيستأجروا يمكن فيلا مع مسبح، جروب عادة، وهيك. اوكي. في كتير اشياء يعني هون بنقدر نعملها بلبنان وبدون ما نسافر. كمان نسيت قلكن انه لبنان معروف بالسهر. شو السهر يعني؟ في كتير ناس بتحب تسهر بالليل. نحنا بنقول بتحب تروح تسهر. تسهر يعني ما تنام، تسهر يعني تقضي سهرة أو تقضي وقت حلو بالليل. عادة هيدي هي السهرة يعني. أوكي. فلبنان معروف بالجو الحلو، بهيدول السهرات بالليل. يعني في كتير محلات كتير حلوة وكتير كبيرة، في كتير ناس بيروحوا بيسهروا بالليل، وفي كتير أجانب بيجوا من برات لبنان على لبنان ليسهروا هون، يعني ليشوفوا هيدا الجو هون قديه حلو بالليل. الموسيقى، العالم بتحب تنبسط، بتاكل، تشرب، ترقص، بتغني. فكمان في كتير ناس يعني بيعملوا هيدا الشي عادة أكتر بالصيفية، يعني لأنه في كتير محلات كبيرة ومفتوحة برا يعني. فأكيد بالشتا يعني ما بتزبط، بس بالصيفية الطقس كتير حلو بيكون والجو كتير حلو. وفي كتير ناس ما قلتلكن بالمهرجانات، أو حتى مش مهرجانات، يعني في كتير حفلات بالصيف. في كتير فنانين بيعملوا حفلات وبيغنوا، مثل نانسي عجرم، مثل نجوى كرم، هبة توجي. في كتير. هلأ بالنسبة لإلي أنا، مش كل سنة بسافر أكيد بالصيف، وهيدا السنة رح سافر، رح روح على روسيا الشهر الجاي. فعشان هيك أنا بدي أخبركن إنه
ما بعرف اذا بتعرفوا، بس بروسيا اليوتيوب ما بيشتغل منيح، و رح يكون كتير صعب علي انه انا حط فيديوهات على الشانل، فيديوهات جديدة. ما بعرف، انا ما بدي افتح الحساب تبعي اليوتيوب من هونيك، لانه ما بدي انه يعملوا لي بلوك او هيك شي، لانه يعني هلا هن في كتير مشاكل. اليوتيوب ما بيشتغل، الباتريون كمان، في كتير ويب سايتات ما بيشتغلوا، حتى الويب سايت يلي انا بشتغل عليه اللي هو بريبلي كمان ما بيشتغل هونيك، بيعملوا بلوك. فانا رح احاول انه اتواصل معكم يعني عن طريق حدا هون، بس انا ما رح افتح الحساب او ما رح افتح يعني الاكاونت من هونيك. فانتو فيكن ترجعوا تسمعوا الفيديوهات القديمة والبودكاستات القديمة، وانا بهذا الوقت رح اشتغل، رح سجل او رح سجل فيديوهات جديدة، بس ما رح اقدر انه احطهم على الشانل لارجع، لانه انا لازم اعمل الترجمة ولازم اعمل كل شي، فما حدا رح يقدر يشتغل هيدول الاشياء عني، فانا لازم اعملهم لما اجي. رح احاول انا اشتغل كل شي هونيك، ولما اجي رح احط كل شي على الشانل. اوكي، رح نزل الفيديوهات على الشانل بس لما ارجع. فانا رح اروح ان شاء الله شهر، اذا كان كل شي تمام واذا كل شي يعني صار بدون مشاكل، رح ضل هونيك شهر، وبعد شهر يعني بشهر 9 انا رح ارجع وراح اشوفكم بشهر 9. اوكي، وهلا انتو خبرونا شو رح تعملوا هيدي الصيفية، اذا رح تسافروا او ما رح تسافروا، شو بتعملوا عادة بالعطلة. وهلا بعرف انه انتو مش كلكن عندكن صيفية، وفي كتير ناس هلا عندن شتوية، وانا عن جد ما تضحكوا بس انا ما كنت عارفة هيدا الشي، مش من زمان عرفت انه في كتير ناس، والناس يلي هن عايشين بالجنوب، بجنوب الكرة الارضية. اوكي، الناس يلي عايشين بالنص الجنوبي عندهم هلأ شتا، يعني بشهر 5 و6 و7 يمكن عندهم شتا، عندهم شتا، وبشهر 12 و1 و2 يمكن عندهم صيف. بالعكس، لما نحنا يكون عندنا صيف هن بيكون عندهم شتا، ولما نحنا بيكون عندنا صيف هن بيكون عندهم، لا شو قلت انا اوكي مش مهم. فالاشخاص يلي هن عايشين بالنص الجنوبي من الكرة الارضية بالجنوب، هلا انتو عندكن شتا، فيمكن على الارجح ما عندكن عطلة وما عندكن شي، بس خبرونا انه لما تيجي الصيفية شو رح تعملوا. و... ونحن لانه بلبنان عايشين بالنص الشمالي من الكرة الارضية، يعني بالشمال، هلا عنا صيف والحياة حلوة والطقس كتير حلو فأنا مش من زمان اكتشفت هيدا الشي، واكتشفته يعني عرفت هيدا الشي من تلميذتي. هي ساكنة بأستراليا، فأنا كان هون صيف يعني، وهي كانت عم تقول انه برد كتير والشتا، وانا سألتها انه ليش برد، قالت لي ما نحن هلا عنا شتوية. فكانت غريبة شوي بالنسبة لإلي، ما بعرف نحن يمكن تعلمنا هيدا الشي بالمدرسة بس أنا ما بتذكره، وأنا ما كنت حب كتير الجغرافيا، ما كنت كتير شاطرة بالجغرافيا، وبعدني لهلا مش كتير شاطرة بالجغرافيا وبهيدول الأشياء. اهم شي بالنسبة لإلي انه هلأ لما اروح على روسيا انه يكون في صيف هونيك، لانه انا ما بقدر يعني، ما بعرف، ما بحب البرد ابدا، واذا هونيك بروسيا برد ما بحب روح ابدا يعني، وما بروح عادة الا اذا في شي ضروري. فاهم شي انه هلأ هونيك كمان عندهم صيف والطقس حلو. وشهر الجاي على فكرة، وشهر الجاي انا بيصير لي عاملة هيدا الشانل سنة، يعني انا عملت هيدا الشانل تقريبا من سنة، شهر الجاي بصيروا سنة.
فأكيد أنا رح سجل شي فيديو ما بعرف عن هذا الموضوع، بس رح كون بروسيا إن شاء الله. لما أرجع بشهر 9 أو بشهر أيلول رح أحط هذا الفيديو، رح تقدروا تشوفوه وتسمعوه و... وإيه هذا كان كل شي. ما تنسوا تكتبولي كل تعليقاتكم وكل الأسئلة. وأنا عن جد مبسوطة كتير. بدي أقول ميرسي لكل الأشخاص يلي عم يدعمونا على باتريون. وإذا أنتم بتحبوا تاخدوا النص تبع هيدا البودكاست يعني الكلمات، فيكم تروحوا كمان على باتريون وتاخدوا كل شي. أوكي، فيلا بتمنى نهاركم يكون حلو، وأنا بشوفكم إن شاء الله بفيديو جديد. مع السلامة.